مفتاح اهو، مش شغاله خالص. هندوس على الزرار اهي يا جماعه، اللمبه بقت شغاله عادي خالص، ما فيهاش اي مشكله. اهي اللمبه شغاله تمام. نفصل ونشغل اهو. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وبخير دايما يا رب. ان شاء الله في الفيديو دوت هوريكم طريقة تصليح لمبات الليد. يعني كلنا موجود عندنا في البيت لمبات ليد. اللمبة ديت لما بتبوظ منك بترميها. طبعا سبب بوظان اللمبة دي بيكون حاجة بسيطة جدا، اللي هي الليدات الصغيرة. لو ليد واحد من الليدات ديت اتحرق او فصل، جميع الليدات دي بتفصل. فاحنا ان شاء الله النهاردة في الفيديو ده هنشوف ازاي نستغنى عن الليد اللي اتحرق او باظ ده، ونخلي الليدات الباقية كلها تشتغل بسهولة جدا وفي وقت قليل جدا. تمام كده؟ فتعالوا دلوقتي عشان ما اطولش عليكم نشوف مع بعض كده ازاي بنصلح اللمبات الليد ونرجع مع بعض تاني. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هنشوف مع بعض دلوقتي ازاي نصلح اي لمبه ليد زي كده تكون محروقه او مش شغاله. بص، اول حاجه دي دوايه اهيت بمفتاح فصل وتشغيل. تمام. هركب فيها اللمبه بالشكل ده. تمام كده اهي يا جماعه، دوايه في كهرباء. تمام، مش شغاله اهو، مفتاح اهو مش شغاله خالص. تمام. هفك الوش بس بتاع اللمبه ده اهو. تمام كده، هفك وش اللمبه وهنجيب ملقاط بالشكل ده، وهنجرب ان احنا نلمس الملقاط على الليدات دي بالشكل ده. تمام، واحد واحد كده لحد ما نشوف اللمبه هتنور على اي ليد اهو. ده اللي اللمبه نورت عليه. تمام كده، واللمبه اهي دوايه في الكهرباء واللمبه في الكهرباء اهو يا جماعه. تمام، نشوف مع بعض تاني اهو. مش ده. تمام اهو. تمام كده. طيب هجيب لك الدوايه عدل اهي. بص كده، دي الليدات بالملقاط كده احنا بنلمس الليد من الناحيتين كده ببعض. تمام، دي ما نورتش اهي. تمام كده، بنجرب اللي بعديها نفس الشكل اهو. ما نورتش، نجرب اللي بعدها اهي. دي اللي بتنور، يبقى الليد ده اللي بايظ. تمام كده، الليد ده بايظ. يبقى هنعمل ايه؟ هنيجي نفصل بس اللمبه هنا من المفتاح. تمام اهو. وهنجيب مكوة القصدير او نسخن مسمار ونبدأ ان احنا نخلع الليد ده من مكانه. تمام كده، الليد طار خالص اهو. تمام، ومكانه فيه هنا حتتين كده زي اللحام. تمام، بسهولة جدا هناخد حتة قصدير صغيرة بالشكل ده، ونيجي هنا ونسيح القصدير على الناحيتين ونخليهم متوصلين ببعض. تمام، وصلت كده الناحيتين ببعض اهو. هندوس على الزرار اهي يا جماعه، اللمبه بقت شغاله عادي خالص، ما فيهاش اي مشكله. اهي اللمبه شغاله تمام. نفصل ونشغل اهو. تمام، الفكره كلها في ايه؟ الفكره كلها ان كل ليد من دولت، يعني الليدات دي كلها، كل ليد من دولت لو اتحرق باظ فالدايره الكهربائيه بتاعتها ما بتبقاش متوصله ببعضها. يعني ايه؟ يعني هنا مثلا سالب، هنا موجب. تمام، فلازم دول يتوصلوا ببعض. فلما ليد واحد من دولت بيبوظ او بيتحرق، الكهرباء ما بتوصلش لبقيه الليدات، يعني بيكون الدايره الكهربائيه بتاعتها مش كامله. فاحنا لما بنعمل نقطه الازير دي هنا بنوصل الدايره الكهربائيه ببعض، بنوصل السالب بالموجب، فالدائره الكهربائيه بتكون كامله، فالليد ده بينور. تمام، فالموضوع بسيط جدا. يعني اي ليد من دولت بايظ، لقيت واحد، لقيت اتنين، لقيت تلاتة، ممكن تلاقي فيه نقطه سودا من النص من هنا، او نقطه بني، او الليد لونه غامق، او الكلام ده كله. فبتشيل الليد خالص وبتعمل مكانه نقطه ازير بالشكل ده، فبتوصل الدائره الكهربائيه بتاعه الليد بالكامل، فالليد بيشتغل. فانت عندك واحده اتنين تلاته بايظين، هتشيلها خالص وتوصلها في بعضها بالقصدير بالشكل ده، فهتشتغل معاك على طول. تمام كده. فدي بنسبة 90% أغلبية المشاكل اللي بتظهر في اللمض الليد دي. انما لو هي مشكلة داخلية بقى ومشكلة بوردة، فانت لو جربت الكلام ده كله وما اشتغلش معاك، يبقى
ملهاش اي لازمه خلاص، لان طبعا المكثفات والحاجات اللي جوه دي ممكن تكون هي اللي بايظه، او البورده نفسها ممكن تكون هي اللي بايظه. فطبعا الموضوع بيكون متعب شويه في التصليح. فالافضل او الاسهل لو هي مشكله ليدات هنصلحها بسهوله، وهي بنسبه 90% بتكون مشكله ليدات بس. تمام كده يا جماعه، فدي طريقه اصلاح اللمبات الليد بسهوله جدا. كل اللي علينا ان احنا نعمله ان احنا بنعمل قفله في الليد اللي محروق عشان نوصل الموجب بالسالب، لان الليد المحروق دوت بيكون مفصول من جوه، فمفيش موجب وسالب متوصلين ببعض، فالدايره الكهربائيه مش شغاله او مش متوصله ومش كامله، فهتلاقي جميع الليدات مفصوله. فالحل هنا ان احنا بنشيل الليد اللي محروق او الليد اللي بايظ اللي مش موصل كهرباء، وبنوصل مكانه بقصير. تمام كده. طبعا لو عندك مكوة قصدير الموضوع هيبقى بالنسبة لك سهل. لو ما عندكش مكوة قصدير ممكن تسخن مسمار على ولاعة سخان او على النار على البوتاجاز، وتبدأ ان انت تسيح بيه القصدير على المكان بتاع الليد. طبعا لو انت عايز تجيب قصدير، القصدير بيتباع عند اي كهربائي او اي حد بتاع الكترونيات، هتلاقي موجود عنده القصدير بيتباع بالمتر تقريبا، يعني ممكن ب5 جنيه تجيب كمية كويسة، او مترين 3 مثلا ب5 جنيه. البقرة كلها على بعضها تقريبا في حدود 50 جنيه. بقرة كبيرة ممكن تقعد معاك مدة طويلة جدا جدا، هتستخدمها في حاجات كتيرة جدا تخص الكهرباء والإلكترونيات. فطبعا يا جماعة مش دايما بيكون المشكلة في الليد، أحيانا بتكون المشكلة في المكثفات أو في البوردة نفسها. تمام، بس بنسبة 90% بتكون المشكلة في الليدات الصغيرة دي. فاحنا بنصلح الليد، اللمبة بتشتغل. واحيانا بيكون العيب في اكتر من ليد، يعني ممكن يكون في 2 أو 3 بايظين، ففي الحالة ديت برضو بنشيل الليدين او ال3 البايظين ونحط مكانهم لحام قصدير عشان نوصل الدايرة الكهربائية ببعضها وتشتغل معانا اللمبة طبعا فترة طويلة ان شاء الله. فده كان فيديو النهارده، يا ريت نكون استفدنا منه. ما تنساش لو عجبك الفيديو اعمل لايك على الفيديو، واعمل اشتراك في القناه وفعل الجرس عشان يجيلك اشعار باي فيديو بينزل على القناه جديد. كمان ما تنساش تعمل مشاركه للفيديو عشان تفيد غيرك بيه. ولو عندك اي استفسار او محتاجه موضوع نتكلم فيه اكتبه لي في التعليقات تحت الفيديو، وان شاء الله اجهز لك الموضوع انزله لك على القناه في اقرب وقت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اخوكم ابو مريم التونسي.